عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله النهارده هنتكلم على بكتيريا سيل وول. هنتكلم على السيل وول بتاع البكتيريا سيل، هنتكلم على الاستراكشر بتاعه والفانكشن. طيب اول حاجه عندنا السيل وول عندنا بيبقى مختلف. في بعض الكائنات بيبقى عندها سيل وول زي ايه؟ زي البلانتس النباتات، زي الفانجي، وزي عندنا حاله النهارده البكتيريا. ولكن السيل وول هنا في الاستراكشر مختلف عن ده، مختلف عن ده. كل واحده بيبقى ليه استراكشر معين، على عكس السيل ممبرين او البلازما ممبرين. السيل ممبرين عندنا بيبقى يونت اوف كيمستري، بيبقى نفس الاستراكشر الموجود في البلانت، نفس الاستراكشر الموجود في البكتيريا، نفس الاستراكشر الموجود عندنا في الانيمال سيل. طب هو عباره عن ايه السيل ممبرين؟ عباره عن فوسفوليبيد باي لاير، عباره عن بولر هيدز with non-polar tails. البولر هيدز بتبقى هيدروفيليك محبه للماء، بينما التيلز بتبقى نون-بولر هيدروفوبيك كارهه للمياه. ده بالنسبه للسيل ممبرين، بيبقى يونت اوف كيمستري متشابه. طب السيل وول مختلف. عندنا السيل عندنا في البلانت بيتكون من كذا حاجه، بيتكون عندنا من السيلولوز والهيميسيلولوز وحاجه اسمها البيكتين اند ليجنين. ده بالنسبه للنباتات السيل وول اوف بلانتس. طب الفانجي، السيل وول بتاع الفانجي بيتكون من حاجه اسمها كايتين. طب البكتيريا، وده موضوع حلقتنا النهارده، بكتيريا سيل وول. السيل وول بتاع البكتيريا عباره عن ايه؟ بيتكون من بوليمر اساسي اسمه بيبتيدوجلايكان. ايه هو بقى البيبتيدوجلايكان؟ البيبتيدوجلايكان ده المكون الاساسي للسيل وول اوف بكتيريا سيل. طب ايه هو البيبتيدوجلايكان؟ بيتكون من حاجتين. اول حاجه عندنا نفسر الكلمه، بيبتيدو معناها ايه؟ امينو اسيدز، يعني في احماض امينيه. جلايكان معناها كربوهيدرات ديريفاتيفز. ده بالنسبه للجلايكان. يبقى عندنا السيل وول بتاع البكتيريا بيتكون من ايه؟ بيتكون من بيبتيدوجلايكان. بيبتيدوجلايكان، البيبتيدو معناها امينو اسيدز، جلايكان معناها كربوهيدرات ديريفاتيفز. طب دلوقتي نخش على ستراكشر اوف سيل وول. ايه هو الاستراكشر بتاع السيل وول؟ اول حاجه عندنا عاوزين نشرح كل سطر ونشرحها على الرسمه دي. اول حاجه عندنا بنقول ايه؟ بنقول الكربوهيدراتس باك بون ار جويند توجذر باي بيتا 1,4 لينكج. يعني ايه الكلام ده؟ انا عندي الباك بون اللي هو اللي فوق واللي تحت. الباك بون ده بتاع السيل وول عباره عن ايه؟ عباره بيتكون من حاجتين alternating ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد. الاثنين بيرتبطوا مع بعض برابطه بنسميها بيتا 1,4. بيحصل alternating ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد، ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد. ده الباك بون اللي عندي. يبقى الكربوهيدراتس باك بون بيرتبط مع بعض عن طريق رابطه اسمها ايه؟ بيتا 1,4، ودي عباره عن جلايكوسيديك بوند. تمام؟ يبقى اول حاجه عندي الباك بون ده بنسميه ايه؟ ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد، وهكذا alternating الناد والناد ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد. وكذلك الامر اللي تحت ان اسيتال ميوراميك اسيد ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد ان اسيتال جلوكوزامين. يبقى عباره عن ايه؟ الباك بون عباره عن alternating بين ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد. دي كده اول حاجه عندنا. طب هم مرتبطين ببعض عن طريق ايه؟ عن طريق رابطه بنسميها بيتا 1,4. بيتا 1,4 والرابطه دي بنسميها ايه؟ جلايكوسيديك بوند. ده ايه؟ الرابطه بين ان اسيتال جلوكوزامين والان اسيتال ميوراميك اسيد. ده كده بالنسبه ايه؟ لاول حاجه عندنا الباك بون. يبقى الباك بون عباره عن ايه؟ ان اسيتال جلوكوزامين ان اسيتال ميوراميك اسيد، الاثنين مرتبطين مع بعض برابطه اسمها بيتا 1,4. ده عباره عن جلايكوسيديك بوند. ده الباك بون بتاع السيل وول. طب ثاني حاجه عندنا، تاني حاجه تترا بيبتايد. يعني ايه تترا؟ تترا يعني 4. تترا بيبتايد chain is attached to N-acetylmuramic acid. يعني ايه الكلام ده؟ الN-acetylmuramic acid طالع منه 4 بيبتايد chain. ايه هما؟ L-ألانين، دي جلوتامين، L-لايسين، أو حاجة تاني بنسميها DAB داي أمينو بيميليك أسيد. تمام؟ ده التالت أمينو أسيد. آخر واحد عندنا هو الدي-ألانين. يبقى تاني حاجه عندنا بيقول ايه؟ بيقول ان عندنا تترا بيبتايد تشين اللي هو 4 بيبتايد بيبقوا طالعين من ان اسيتال ميوراميك اسيد اتاتشد مع الان اسيتال ميوراميك اسيد. ايه هم؟ ال-الانين، دي جلوتامين، ال-ليسين او الدي اي بي اللي هو الداي امينو بيميليك اسيد، والدي الانين. طيب كذلك الامر تحت عندنا ايه؟ عندنا ال-الانين، دي جلوتامين، ال-ليسين او الداي امينو بيميليك اسيد، واخر حاجه عندنا ايه؟ الدي الانين. تمام؟ ده كان بالنسبه لتاني حاجه عندنا
tetra peptide chain is attached to N-acetylmurenic acid اللي هم دول L-alanine دي جلوتامين L-lysine او الداي امينو بيميليك اسيد. واخر حاجه عندنا الدي الانين. طب تالت حاجه عندنا، تالت حاجه بقى هنفهم بقى الاستراكشر بتاع السيل وول. بيقول لنا ايه؟ each row is joined with the other through cross linkage or interbridge. كل صف من ده اللي هو الصف ده الرو ده مع الرو ده الاثنين بيحصل لهم جوين توجذر عن طريق ايه؟ عن طريق يا اما كروس لينكج، واللي بيعمل كروس لينكج انزيم هنعرفه بقى في الحالات الجايه اسمه ترانسبيبتيديز او انتربريدج. طب الانتربريدج ده بيحصل عن طريق ايه؟ الانتربريدج بيحصل عن طريق بنتاجلايسين 5 يونت اوف جلايسين هي اللي بتكون الانتربريدج. وهنعرف الفرق بين الاثنين ان شاء الله في الحلقات الجايه لما نقول الفرق بين جرام بوزيتيف بكتيريا اند جرام نيجاتيف بكتيريا. دلوقتي بنفهم الاستراكشر المبدئي بتاع السيل وول عشان يسهل علينا الحلقات الجايه. يبقى تاني حاجه each row is joined with other through cross link of cross link or interbridge. يعني الباك بون بتاعنا الاثنين دول بيتواصلوا مع بعض عن طريق ايه؟ عن طريق يا اما كروس لينك بيحصل وهنفهمها دلوقتي او انتربريدج. الكروس لينك بيعملوا انزيم اسمه ترانسبيبتيديز او انتربريدج عن طريق ايه؟ عن طريق بنتاجلايسين 5 units of glycine. رابع حاجه عندنا بيحصل linkage between L-lysine او الدايامينو بيماليك اسيد in one chain and D-alanine in other chain. يعني بقى الحته دي هتفهمنا الكلام. انا دلوقتي قلت لك انا عندي الباكبون اهو اللي هو ان اسيد الجلوكوزامين ان اسيد الميراميك اسيد، والان اسيد الميراميك اسيد طالع منها تترا بيبتايد L-alanine دي جلوتامين L-lysine او الدايامينو بيماليك اسيد ودي الانين. طب ايه اللي بيحصل؟ ازاي بيحصل بقى الكروس لينك؟ بيحصل عن طريق ايه؟ انا عندي الباكبون اللي فوق واللي تحت ده الان اسيد الميراميك اسيد طالع منها تترا بيبتايد، بتاعي تحت طالع منها تترا بيبتايد. الكروس لينك بيحصل ازاي؟ بيحصل عن طريق ان وان تشين من ال-lysine او ده ال-lysine من وان تشين and الاذر تشين بيبقى ايه؟ بيبقى الدي الانين. يعني التشين اللي تحت مثلا ده الدي الانين هيحصل هيتكون كده اهو من الدي الانين بتاعت التشين دي مع ال-lysine مع التشين الثانيه. يعني اخر واحده هنا مع ثالث واحده هنا اهو ده اللي بيحصل عندنا. دي مهمه جدا. تعالى نمثلها هنا تاني. انا عندي دلوقتي ايه؟ ال-alanine دي جلوتامين L-lysine اخر حاجه عندي الدي الانين ده بتاع الان اسيتالميراميك اسيد ده والان اسيتالميراميك اسيد اللي موجود في اللي تحت. طب ايه اللي بيحصل عندنا؟ اللي بيحصل عندنا ان الدي الانين اللي هو اخر واحده هنا بتعمل كروس لينك مع ايه؟ مع ثالث واحده فوق اللي هي L-lysine اللايسين او الداي امينو بيميليك اسيد. تمام؟ دي كده بالنسبه لاخر بوينت عندنا. يبقى ده كده الاستراكشر بتاع ايه؟ بتاع البيبتيدوجلايكان بتاعنا عباره عن ايه؟ تعالى نقول تاني. عباره عن باك بون. الباك بون عباره عن ايه؟ ان اسيتال جلوكوزامين مع ان اسيتال ميراميك اسيد الاثنين مرتبطين مع بعض برابطه اسمها بيتا 1 4 دي عباره عن جلايكوسيديك بوند. الان اسيتال ميراميك اسيد طالع منها تترا بيبتايد ايه هما؟ ال-alanine دي جلوتامين L-lysine او داي امينو بيميليك اسيد والدي الانين. طب التترا بيبتايد طالعه من فين؟ من ان اسيتال ميراميك اسيد. بعد كده اللي بيحصل التو رو بيعملوا جوين مع بعض عن طريق ايه؟ عن طريق كروس لينك او انتربريدج. كروس لينك بيعمل حاجه اسمها ترانسبيبتيديز. الانتربريدج عن طريق ايه؟ بنتاجلايسين 5 يونتس اوف جلايسين. اخر حاجه عندنا ازاي بيحصل بقى؟ بيحصل الكلام ده عن طريق ان اخر امينو اسيد من الرول اللي تحت مثلا اللي هو الدي الانين اخر امينو اسيد بيعمل رابطه مع ايه؟ بيعمل الكروس لينك مع ايه؟ مع ثالث واحد اللي هو ال-lysine اللي هو لينكج بتوين ال-lysine والداي امينو بيميليك اسيد دول موجودين فين؟ في الثيرد بوزيشن مع فون تشين. طب التشين الثانيه بيبقى فورث بوزيشن اللي هو اللاست بوزيشن. تمام؟ دي مهم نفهم الحته دي والاستراكشر ده. ده كده بالنسبه للستراكشر اوف سيل وول. طب ايه بقى الفانكشن؟ ايه دور السيل وول؟ ايه اهميه السيل وول للبكتيريا؟ اول حاجه عندنا جيف سيل شيب. يعني ايه؟ السيل وول عندنا ده اللي بيحدد الشكل المميز بتاع البكتيريا. انا دلوقتي بقول عندي بعض البكتيريا انواع البكتيريا عندي ايه؟ سبيريكال بكتيريا دي اللي بسميها كوكاي او كوكس. كوكس دي سينجلر للمفرد يعني. كوكاي او كوكس يعني ايه؟ البكتيريا دي كرويه. اللي بيدي الشكل ده هو ايه؟ هو السيل وول. يبقى اول فانكشن عندي جيف سيل شيب. ثاني حاجه روت شيب بكتيريا اللي هي باسيلاي او باسيلس لو سينجلر. باسيلاي اللي هي البكتيريا العصويه اهو. اللي بيدي الشيب ده هو ايه؟ هو السيل وول بيعمل مينتين للسيل شيب. طب ثالث شكل عندنا هو السبايرال. السبايرال اللي هو الحلزوني او تويستد بكتيريا اللي هي كيرفد بكتيريا. ده بالنسبه لاول حاجه عندنا. يبقى اول فانكشن عندنا هو السيل وول. ايه الفانكشنز بتاعت السيل وول؟ اول حاجه عندنا مينتين السيل شيب ده اللي بيديني الشكل المميز بتاع البكتيريا. ممكن يبقى سبايرال بكتيريا اللي هي كوكاي او كوكس. كوكس دي سنجلر يبقى بكتيريا كرويه او ريد شيب اللي هي العصبيه باسيلاي او باسيلس او السبايرال اللي هو الحلزون. يبقى دي كده اول حاجه عندي.
اللي هو جيفت سيل شيب. طب تاني حاجه بروتكت اجينست اكزيت انفايرمنت، بيحمي البكتيريا من البيئه المحيطه. طبعا هو سيل وول مجرد ايه؟ مجرد حمايه، دي الوظيفه الاساسيه اصلا اللي هو بيعمل ايه؟ بروتكت اجينست اكزيت انفايرمنت. طب تالت حاجه دي ليها علاقه بدي، بروتكت فروم اسموتيك بريشر او ريباتشر اوف اسموتيك بريشر. يعني ايه الكلام ده؟ انا دلوقتي عندي لما الاسموتيك بريشر الضغط الاسموزي يبقى داخل الخلايا البكتيريه داخلها اكبر من خارجها، تمام؟ ايه اللي بيحصل عندي؟ اللي بيحصل عندي ان السيل وول بيحمي البكتيريا انها تنفجر لما الضغط الاسموزي يبقى الفانكشن الثالثه. يعني ايه؟ يعني ان السيل وول ده بيحمي البكتيريا من greater osmotic pressure. لما الاسموتيك بريشر داخل الخلايا البكتيريه يبقى greater than outside، اللي بيحصل السيل وول بيحمي البكتيريا انها تعمل انفجار، تمام؟ دي الفانكشن الثالثه بتاعتنا اللي هو بيحمي من rupture of osmotic pressure. لما الاسموتيك بريشر يبقى داخل الخليه اكبر من خارجها، السيل وول بيحميها انها ايه؟ انها تنفجر. طب رابع حاجه عندنا سايت فور انتي بايوتكس. يعني ايه بقى الحته دي؟ الحته دي مهمه جدا وشرحها بالتفصيل قدام. احنا دلوقتي لما بنيجي ناخد انتي بايوتيك، الانتي بايوتيك بيعمل ايه؟ بيعمل كيل للبكتيريا. طيب ايه اللي بيحصل؟ بعض الانتي بايوتكس بتعمل الفانكشن بتاعتها عن طريق السيل وول، عن طريق ايه؟ انها بتروح تعمل بايند مع حاجه معينه اسمها انشحه قدام بنسيليوم بايندنج دومين او بنسيليوم بايندنج بروتين. طب هي بتعمل ايه؟ بتمنع الفانكشن بتاعت انزيم اسمه ترانسبيبتيديز. ده بيعمل ايه؟ ده اللي بيعمل الكروس لينكج ده. فده لو انا عملت انهبت للفانكشن بتاعته ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل عندي ان السيل وول عندي مش هيبقى ايه؟ مش هيبقى مرتبط مع بعض، هيبقى ايه؟ هيحصل ويكنس للسيل وول بتاعي. فلما تسبب له ضعف ايه اللي هيحصل؟ البكتيريا البكتيريا هتموت. يبقى دي معنى كلمه سايت فور انتي بايوتيك، ان بعض الانتي بايوتيك بتعمل الفانكشن بتاعتها عن طريق السيل وول، بتروح ترتبط وتمنع تعمل انهبت لانزيم اسمه ترانسبيبتيديز، فبالتالي ما تخليش الكورس لينك يحصل بين السيل وول، فبالتالي بتسبب له ويكنس، فبالتالي البكتيريا ايه؟ البكتيريا بتموت. طيب خامس حاجه بقى من اهم حاجه، عن طريق السيل وول انا بقدر اعمل ديفرنشيت للبكتيريا انتو جرام بوزيتيف بكتيريا اند جرام نيجاتيف بكتيريا عن طريق الاستراكشر اوف سيل وول. يبقى باي سيل وول انا بقدر اعمل ديفرنشيت للبكتيريا انتو جرام بوزيتيف بكتيريا اند جرام نيجاتيف بكتيريا. طب ايه الفرق بين الاثنين؟ هنقول دلوقتي حته والمحاضره الجايه هنشرح الباقي. الجرام بوزيتيف بكتيريا more than 90% عندها بكتيريوجلايكان لاير. البكتيريوجلايكان لاير بتبقى اكتر من 90%، بينما الجرام بوزيتيف لا، بتبقى less than 10%. ولكن ايه؟ يعني بتبقى هنا اكتر من 90% بتبقى بكتيريوجلايكان، هنا اقل من 10%، وبيبقى عندها outer membrane. outer membrane ده عباره عن ايه؟ هنقوله المحاضره اللي بعد الجايه. يبقى دي كده بالنسبه للفانكشنز اوف سيل وول. اول حاجه هو بيدي الشيب بتاع الخليه، سواء بقى سبايرال سفيريكال ريتشيب او سبايرال، بيحمي البكتيريا من البيئه المحيطه، بيحمي البكتيريا من انفجار الاسموزي لما الاسموتيك بريشر يبقى داخل الخليه البكتيريه اكبر من اوتسايد البكتيريا سيل، فبيحميها من ايه؟ بيحميها من الانفجار. وقلنا سايد فور انتي بايوتكس عن طريق ان الانتي بايوتكس بتعمل الفانكشن بتاعتها عن طريق تعمل ايه؟ تعمل انهبت للسيل وول، فبالتالي انا لو مش عندي سيل وول ايه اللي هيحصل؟ البكتيريا داي. اخر حاجه عندنا قلنا بيعمل ديفرنشيت للبكتيريا عن طريق السيل وول، بقدر اقسم البكتيريا انتو جرام بوزيتيف بكتيريا اند جرام نيجاتيف بكتيريا. دي كده بالنسبه لمحاضره النهارده، وان شاء الله المحاضره الجايه هنشرح الجرام بوزيتيف بكتيريا بالتفصيل.